اذا السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد اللي غادي نشوف فيه دي زيكزيرسيس باش هكا نثبتوا داكشي اللي ديجا شفنا فاهمين. اول حاجه نشوفوها واحد الشكل اللي غيجيكم شي شويه غريب ولكن راه ساهل كيف ما كنقولوا. ماشي هنا وناخذ مثلا هنا شي بروبيل واحد جوج ثلاثة. دابا قلت لكم عطوني السميه ديال هذا الشكل، فغادي من غتبداو تقلبوا على لاشين الكبيره وهذا لا. فملي كيكون عندنا هذا الشكل هذا اللي دائري فكان فالسميه اولا لاشين برينسيبال هي هاد الدائره فاهمين. دونك غنجي نحسب هنا الدائره نشوف شحال فيها من كربون. فيها واحد، فيها جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة. إذا ستة شنو هي هيكسان، والدائرة بالفرنسي سميتها سيكلو. دونك غادي نسميها سيكلو هيكسان. سيكلو هيكسان غير بالنسبه للتسميه تاع الدائره. من بعد نشوفوا التسميه ديال هاد اللي غادي يكون اللي عندنا على برا. دونك شنو كنشوف انايا؟ كنشوف ان عندي نبدا مثلا نحسب من هنا واحد جوج ثلاثة. دونك في البوزيسيون واحد شنو عندي واحد جوج ثلاثة. عندي البروبيل، دونك واحد شرطة بروبيل زيد جوج وثلاثة. شنو عندي؟ جوج ثلاثة. شنو عندي دي. علاش دي؟ حيت عندنا جوج الحوايج مشابهين. وشنا هي هذا اللي فيها غير واحد الكربون هو الميتين. اذا دي ميتين، دي ميتين فاهمين. اذا راه هذه التسميه. فالتسميه ديال هذه كامله شنو كتسمى؟ واحد بروبيل، جوج ثلاثة دي ميتيل، سيكلو هيكسان. علاش سيكلو هيكسان؟ ف حيت عندنا السيكل ديالنا فيها 6 ديال لي كربون. تقدر مثلا السيكل ديالنا تكون فيها مثلا على هذا الشكل. ناخذ شي مثال اخر مثلا بحال هذا، وناخذ هنا مثلا بي ار. دونك هادي فوالا كيف ما كتشوفوا سيكلو. ولكن شحال فيها من كربون؟ فيها واحد، فيها جوج، فيها ثلاثة، أربعة، خمسة. إذا سيكلو خمسة شنو هي؟ بنت. إذا سيكلو بنتان. بقات هنايا هاد البي ار وهاد هاد الميتيل اللي خارج هنا. دونك غنجي نكتب هنا واحد. الا عرفت هاد البي ار شنو كيعني اللي هو البرومون نكتب برومون، ما عرفتش شنو كيعني نكتب واحد بي ار فاهمين. بي ار بي اش بي اش او بي اف، اي حاجه مكتوبه لي هنايا نكتبها هنا. الا ما كنتش عارف سميتها نكتبها غير داك الحرف اللي كاتب لي. اذا واحد بي ار، جوج ميتيل، سيكلو بنتان فاهمين. اذا هادشي راه مفهوم صافي. الا كان شي تساؤل ولا شي حاجه حاولوا تسولوني باش نجاوبكم في اسرع وقت. المهم يقدر مثلا يعطيكم شي شكل بحال هذا، شكل مثلثي واحد جوج ثلاثة مثلا، وخارج منه هاد غادي قلنا دائما كناخذوا دوك اللي ملاصقين. ثلاثة شنو هي بروبان. دونك بروبان فسيكلو بروبان وواحد ميتين ودورة كتكون ملاصقة فاهمين. اذا هادشي راه ساهل خصكم تكونوا عارفينه. كاين واحد الطابلو ديال لي فونكسيون كل فاكولتي، ماشي كل فاكولتي، كل بروف وكيبدل داك الطابلو. كاين اللي غيدير لكم فيه 10، كاين اللي غيدير لكم فيه 12، وكاين اللي غيدير لكم فيه غير 5 فاهمين. نفس لي فونكسيون كياخذ هو غير شي حاجه باش ما كيبغيش يكثر عليكم وصافي. دونك فداكشي علاش ما غاديش نقدر انني ندير معكم كاع لي فونكسيون. ندير معكم ماشي مشكل، ولكن بغيت نتفادى ديك القضيه ديال انني نزيد عليكم شي حاجه اللي ما كايناش. حنا غنفهموا هاد لي برينسيپ ديال هاد لي فونكسيون ياك، وانتم راه ملي تفهموا هذا البرانسيب ملي غتشوفوا الطابلو اللي عندكم نتوما غيجيكم ساهل ان شاء الله فاهمين. دونك حنا غنشوفوا هنا غير ثلاثه ديال لي فونكسيون. كتسمعي مزيان كيكون عندكم واحد الطابلو كبير بحال هكا. هنا كيكون عندنا مثلا الرمز ديال الفونكسيون. هنا كتكون عندنا لو نوم ديال الفونكسيون، وهنا كنشوفوا مثلا الاسم الاول، وهنا الاسم الاخير بروميير نوم وهذا
الفينانو. فاهمين؟ بالنسبه هنا الرمز، فشنو عندنا بالنسبه لهذا الرمز؟ ملي كتكون عندنا لاشين ديالنا شي حاجه بحال هكا، وشنو كتكون لاصقه فيها واحد جوج عفوا اكسجين، وهنايا او اش. هذا شنو كيتسمى لاسيد. لاسيد كاربوكسيل. فاهمين؟ وهنايا بالنسبه للتسميه غنسميوه اسيد طاطاطات، نخليوه خويا، وفي الاخر تنديرو ويك. حنا هادشي كامل من بعد غادي نفهمو. صافي مفاهمين؟ اذا هذا الاسم الاول بالنسبه للاسيد بوحدو اللي ما عندوش الاسم الاخير. صافي. بالنسبه لهنايا فونكسيون اخرى السيتون. فونكسيون اخرى السيتون ساهله، تكون فيها جوج دوبلي ليزون مع الاكسجين. ولا كان الاسم اللي كان زعما غير السيتون بوحدو غنسميوه اوكسو. الا كان معاه شي حد كبر منه ولا يعني غيكون هو في الرتبه الثانيه، غادي نسميوه اون. كيفاش الرتبه الثانيه؟ مثلا الا جا لاسيد والسيتون، عندي جوج ديال لي فونكسيون في موليكول وحده، فعندي جوج ديال لي فونكسيون في موليكول وحده، ف لاسيد هو اللي غياخذ الاسم الاول، والسيتون هو اللي غياخذ الاسم الثاني. فاهمين؟ نشوفوا اخر حاجه هو الالكول. بالنسبه للالكول راه ساهل، الرمز تاعو هو او اش، كيكون لاصق مع داك الاغ ديالنا، وكنسميوه المهم الكول. يعني شنو كنسميوه سوا الهيدروكسي سوا اول. فاهمين؟ حنا غنشوفوا امثله باش نفهموا اكثر. ناخذوا هذا المثال ديالنا مثلا، عندنا نديرو هنا مثلا واحد فونكسيون سيتون، ونديرو هنا مثلا واحد الفونكسيون ديال الكول او اش. فاهمين؟ دونك اول حاجه كنشوف لاشين برينسيبال هي 1 2 3 4 5 6. اذا هكسان ياك. عندي فونكسيون سيتون وفونكسيون الكول، ولا شفنا في الطابلو ديالنا غنلقاو ان السيتون سابق الكول. دونك شكون اللي غياخد السميه الاولى؟ اذا هو السيتون. دونك هنا شنو غادي نجي نكتب؟ هنا في الاول نكتب اوكزو ياك، وهنا في الاخر شنو غادي نكتب؟ عندي الكول، وانا في الاخر شنو نكتب اول. اذا اوكزو هيكزانول، وهنا تحيد او هاد او بيان سور ويكونوا ملاصقين. حنا غير تنعرفوا دابا كيفاش كنسميو. اذا في التسميه هي اوكزو هيكسانول بحال هكا. اذا هذيك تكتبوا في البغيو باش تعرفوا شنو كاين. ناخذ مثلا شي فونكسيون اخرى مثلا، اولا شي شكل اخر. ناخذ مثلا هذه 1 2 3 4. بالنسبه للرابعه هي البيوتان. هنا 1 2. هنا فين عندي النيميرو ديال الفونكسيون؟ هنا عندي في الرتبه 2. دونك نجي هنا نكتب هنا 2 اوكزو بيوتان. سهله. هنا غناخذوا مثال باش نفهموا هادشي اللي قلنا. مثلا نشوفوا هنا مثلا نديروا هنايا سي او اش. نحسب هنا شحال عندي من كان 1 2 3 4. اذا 4 شنو هي البيوتان. هنايا نجي ندير اسيد، تسميه اسيد البيوتان. انا بلا او حيت غنزيد ديك التسميه تاع اللي هي البيوتانويك، اسيد البيوتانويك. فاهمين؟ هنايا ناخذ شي مثال اخر فيه الكول. دونك 1 2 3 4. نزيد مثلا هنا ندير هنا او اش، وهنا او اش. نديرو جوج ديال لي فونكسيون الكول نشوف كيفاش كنتعاملوا معاه. دونك انا شنو غادي نجي نحسب؟ 1 2 3 4 5. شنو هي 5؟ هي بنت. دونك هنا هي بنتان بلا او حيت غنكتب واحد الحاجه اخرى. نكتب هنا نحسب هاد لي فونكسيون فين جاو عندي. هنا في هاد لي فونكسيون جاو عندي في بوزيسيون 2 و4. دونك 2 4. وشنو هو التسميه ديال هاد الكحول ديال الاو اش اللي هو دي اول، حيت عندي 2. فاهمين؟ اذا هذه التسميه ديالو. صافي راه ساهل. كيف ما قلت لكم داك لو طابلو غتخدموه مزيان وان شاء الله غادي يكون خير.
إذا هنا نشوفوا les homérés. Enfin, les homérés, quelle définition? Les homérés sont des composés possédant la même formule brute, mais la formule développée sont différents. يعني كيفاش أن شنو هما لي زومير بعدا؟ هما واحد المكونات عندهم لا ميم فورمول بروت، ولكن لا فورمول الصيغه المنشوره ديالهم راه تيكونوا مختلفين. مثلا سي 6 اش 12 او 6 مثلا جزيئات الجليكوز نقدروا نلعبوا بها بزاف ديال الحوايج. فهمتوا كيفاش؟ يعني مثلا كيف ما قلنا تكتب على سي 6 اش 12 او 6، ولكن ديك سي 6 اش 12 او 6 نقدر نجبد منها الجليكوز، نقدر نجبد منها الفريكتوز، نقدر نجبد منها بزاف ديال الحوايج انطلاقا من ديك الصيغه. فاهمين؟ ف وعندنا 3 تيب ديال هاد لي زومير. عندنا ايزومير دو شين، ايزومير دو شين باش انني نوضح لكم اكثر. مثلا غناخذوا 1 2 3 4 5. دونك عندي 5 ديال لي كربون ياك. شو كيفاش غيوليو 1 2 3 4 وهادو غيوليو هنا 5 ديال لي كربون وهنا 5 ديال لي كربون، ولكن هذه التسميه تاعها بوحدها وهذه التسميه تاعها بوحدها. اذا هذه هي ايزومير دو شين. فاهمين؟ بالنسبه للايزومير دو فونكسيون مثلا 1 2 3 4 مثلا هنا غيكون عندي السيتون، هذه قلنا دو شين، وهذه الثانيه ديال لي فونكسيون. في الاول شنو عندي السيتون، ركز معايا مزيان. 1 2 3 4 5 4 5. شوف شنو غيولي عندي، غيولي عندي او اش الكحول. جوج ديال لي فونكسيون اللي كي ديفيرون. فاهمين؟ يقدر تكون عندي اي فونكسيون اخرى. فاهمين؟ بقات لي اخر حاجه هي سميتها ايزومير دو بوزيسيون. بالنسبه لايزومير دو بوزيسيون تيكون مثلا عندي هنايا مثلا السيتون ديالي هنا يقدر يولي هنا مثلا على سبيل المثال. فهمت كيفاش؟ اذا البوزيسيون ديال ديك الفونكسيون ديالي اختلفت. اذا هادو هما لي زيزومير. فاهمين؟ اذا راه ساهلين. في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوف فيهم دي زيكزيرسيس اللي مهمين ان شاء الله. واخا الله يسر لكم وبون كوراج.